يعني الا ما نذل انا، الا ما نولي نبكي، معناها الا ما يطيح خشمي في التراب باش العباد تصدقني اللي انا محتاج. انا نعرف عشت راجل نموت راجل، ما باش نذل وباش تصدقني انت الا ما نبكي ولا ما تشوفني حوايجي مقطعه، يعني باش تحن عليا انت. والله ولا هنديدي لا يخدموها الخدمة ذي، اقسم بالله لا يخدموها، يقعدوا ياخذوا مصروف ما عند اميتهم وبيتهم. انا بابا قلت لك مريض عامل يومي وامي ربة بيت، شكون باش يعطيني؟ ما باش نمشي نطلب امي وبابا ما رجله، والله يا ربي لا رجله. بالعكس باش نعرفهم هما مستحقين وما نجموش معناها باش يعاونوني. نرجع لخدمتي، نعمل faute واحدة طردني، ما عادش ترجعني الجملة علي. انا من اللي بديت نخدم معاهم، من نهار اللي بديت نخدم معاهم ما ارتحت حتى نهار، خاطر نعرف حتى كان يعني معناها باش نرتاح ولا باش يلقاو لي من بعد سبه، يعني كيفاش يصرفوني. ما عطاوكش نهار راحة في الاسبوع؟ ليه؟ انا ما حبيتش ناخذ حتى نهار راحة باش نوري حسن نيتي. بالحق راني نحب نخدم، يعني مانيش يعني جيت نلعب ولا حبيت نوري حسن نيتي، ورغم ذاك ما خلصونيش، والله يا ربي لا خلصوني. راني كان جيت نهز تليفون ونقود بزملائي في العمل، راهو فلان جا مخر وراهو فلتان وراهو كذا، راني قعدت نخدم. هذايا الحقيقة اللي ما يحب يسمعها حتى حد. كان جيت نهز التليفون ونقول لهم راهو فلان جا مخر وهذاك مش قاعد يخدم وهذاك ياخذ في الجعايل، راني قعدت نخدم. خدمت راجل، انا خدمت بضمير، نخدم على دار. شكون باش نمشي نشكي؟ بالله يقولوا لي شكون باش نمشي نشكي؟